في القرن التاسع عشر عندما افتتحت سكك حديد كيب تاون الحكومية، أول خط سكة حديد من كيب تاون إلى بورت إليزابيث، تم إنشاء مدينة أويتنهاغ. أصبحت محطة السكة الحديد ذات شهرة عالمية عندما كان حارس السكك الحديدية المحلي جيمس إدوين وايد لديه قرد بابون عاملا كمساعد له، جاك رجل الإشارة الذي يساعده في مهامه اليومية. تم تكليف الاثنين بالحفاظ على القطارات في الموعد المحدد على الرغم من الاقتران غير المتوقع. كان جاك البابون جيدا جدا في وظيفته لدرجة أنه تم تعيينه في النهاية كعضو في الفريق بدوام كامل وراتب شهري. حكاية مع سيف. عندما كان جيمس الملقب بجامبر أي القافز يعمل لدى خطوط السكة الحديدية في كيب تاون بجنوب إفريقيا، طور مهارة فريدة من خلال القفز من عربة قطار إلى أخرى حتى عندما يكون القطار متحركا. وفي أحد الأيام في سنة 1877 أخطأ جيمس في تقدير إحدى قفزاته المعتادة، وسقط على إثرها تحت القطار المتحرك في حادثة أليمة. نجا جيمس بأعجوبة من تلك الحادثة، غير أنه فقد كلتا ساقيه من أسفل الركبة، ولكونه شخصا مقاتلا بطبعه فقد تمكن من أن يصنع لنفسه ساقين خشبيتين، وشغل بعدها وظيفة في محطة قطارات أويتنهاج، كما قام حتى بصناعة عربة خشبية لمساعدته على التنقل في الأرجاء لأداء مهامه المعتادة في محطة القطارات. لكن على الرغم من تلك الإضافات المساعدة فقد كان يواجه صعوبات كبيرة في تأدية عمله. التقى جيمس بعد مدة بجاك البابون في أحد الأسواق المحلية، حيث كان جاك يؤدي أحد العروض المبهرة وهو يقود عربة يجرها ثور. ولشدة إعجابه بمهارات جاك البابون وذكائه الخارق للعادة، قرر جامبر أن يستأجره ليصبح مساعدا له في عمله في المحطة. وما كان مثيرا للدهشة أن جاك البابون لم يجد أي صعوبة في تعلم كيفية دفع عربة جيمس الخشبية في الأرجاء حتى يؤدي وظيفته، ثم واصل ليتعلم كيفية تغيير إشارات القطارات، حتى أنه تعلم كيف يسلم المفاتيح لسائقي القطارات لدى توقفهم في المحطة. وسرعان ما أصبحت قيمته كبيرة جدا بالنسبة لجيمس، وكانت المشكلة الوحيدة حياله هو أنه كان قرد. قبل أن أكمل لكم القصة دعوني أخبركم عن هذا النوع من القرود. البابون هي قرود كبيرة وقوية تقضي معظم وقتها على الأرض. لديهم رؤوس كبيرة مع كمامة طويلة مثل الكلب وحقائب الخد لتخزين المواد الغذائية، كما أن لديها فراء ذات مظهر بريء، وتختلف أيضا من ناحية اللون. وهذه القرود هي حيوانات اجتماعية، كما أنها تحب العيش في مجموعات واسعة. لنعد إلى قصتنا. علم جيمس في نهاية المطاف جاك البابون كيف يستعمل إشارات القطار عبر رفع إصبع أو اثنين، ثم سحب العتلات المناسبة للإشارة المناسبة. كما كان جاك البابون قد تعلم الكثير من الأمور من خلال مشاهدة جيمس وهو يقوم بها على غرار تسليم المفاتيح للسائقين. فكلما توقف قطار في المحطة كان السائق يصدر 4 صافرات مشيرا إلى حاجته في تسلم المفاتيح، وبمجرد سماعه للصافرات كان جيمس يحمل المفاتيح ويتحرك ببطء كعادته، متجها نحو قاطرة القيادة ليسلم المفاتيح للسائق. فتعلم جاك البابون هذه المهمة عبر مشاهدتها فقط، وبعد 4 أيام كان لينجزها بمفرده دون الحاجة لتعليمات أو مساعدة من جيمس. في نهاية المطاف أصبح جاك البابون قادرا على تسيير إشارات القطارات بمفرده تحت إشراف جيمس، كما أصبح مشهورا للغاية على المستوى المحلي، وكان الناس يأتون للمحطة من كل نواحي مدينة كيب تاون لمشاهدة قرد البابون وهو يعمل على محطة السكك الحديدية. غير أن فكرة قرد يدير محطة السكك الحديدية كانت مدعاة لقلق البعض، ومع تزايد الشكاوي تم إرسال أحد المسؤولين في شركة السكك الحديدية على الفور إلى المحطة، حيث يعمل جيمس من أجل معاينتها واكتشاف ما إذا كانت أقاويل توظيفه لقرد بابون صحيحة. لكنه عندما وصل ورأى أن ما يشاع كان واقعا امتعض كثيرا، وراح جيمس يتوسل إليه أن يبقي على وظيفته هو وجاك البابون، وعرض عليه فكرة اختبار مهارة القرد ليحكم عليه بنفسه ما إذا كان مناسبا للعمل كمساعد أم لا. وباعتقاده أنه لا مجال في أن يتمكن قرد من إدارة محطة قطارات، قبل ذلك المفوض اختبار جاك القرد لا لشيء إلا لإسكات جيمس. أمر المفوض أحد المهندسين بإطلاق صافرات وصول القطار،
وبقي يشاهد ما كان لجاك القرد أن يفعله. ولشدة انبهاره عندما قام جاك بتغيير الإشارات الصحيحة تماما وأبقى على نظره مركزا على القطار حتى يتأكد من عدم اقترافه لخطأ ما، سمح لجيمس بالإبقاء على وظيفته، كما جعل جاك البابون موظفا رسميا وخصص له راتبا ثابتا يقدر ب20 سنتا في اليوم ونصف زجاجة بيرة في آخر الأسبوع مقابل عمله الذي استمر للسنوات ال9 التالية. ومما يثير الدهشة أكثر هو أن جاك البابون لم يقترف أي خطأ منذ عمله على محطة القطارات تلك. بعد 9 سنوات من عمله في محطة السكك الحديدية، أصيب جاك البابون بمرض السل ومات متأثرا به، وتبقى جمجمته محفوظة إلى يومنا هذا في متحف ألباني في غراهامستاون في جنوب إفريقيا. شاركني برأيك لو كانت هذه المرة الأولى التي تسمع فيها بالقصة، ولو كنت قد سمعت بها من قبل ولديك معلومة لم أذكرها، أتمنى أن تكتب لي بالتعليقات. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.